عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اليوم ان شاء الله غنخدم معكم هاد الخدمة هادي ديال المربعات. كتجي زوينة، درت فوقها سنينات. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دابا غادي خدمت هنا، عندي انا هنا 11 دقيقة، حيت انا بغيت نديرها غير رقيقه، مبغيتش نديرها عريضة بزاف. غير اول مرة غنخدمها وقلت نطبقها معكم شوفوا كيفاش خدمتها دايرة. بالنسبة هنا انا عندي 11 دقه، هنايا 11 دقه انا كنخدم بالخيط. تقدري ما تقدر اللي ما يبغاش يدير الخيط ما يديروش، مهم كنخدم مشيت 11 دقه هنايا، يعني بحال يلا غنبدا غنهز دقه واحدة ونخدمها ونمشي ونرجع فيها. بالنسبة للخيط على 3، هنايا كنخدمو حتى كنديرو 1 2 3، يعني هاد الثالثة كنكونو راجعين فيها، كنفوتو دقه وكنخدمو هنا، كنهزو هكا. الخيط ما يكون مزير ما يكون مرخوف، يعني شوية. كنعاود نضرب الضربة اللي حداها، كنعاود نرجع فيها في نفس الوقت، كنخدم في هذا الخيط بحال هكا، كنشدو بحال هكا هنايا، كنعاود ثاني نرجع، كنعاود نرجع هنا، كنرجع بحال هكا، كنخدم عاوتاني في الخيط. صافي دابا كملت هنا كما قلت لكم 1 2 3، كنعاود ثاني نقز وحده وكنخدم حداها. هانتوما كنعاود ثاني نضرب دقه اخرى ونرجع في غرزه وحده بحال هكا. نتوما تقدروا تخدموها بجوج غراز، تقدروا تخدموها بثلاثة الغراز، يعني كله كيفاش بغى العرض ديالها. كنرجع يعني بقى دابا غادي نخدم نفوت وحده، غنخدم هانتوما نضرب هنا، يعني هنا غنخدم في الاخر غيبقاو لي جوج، غنخدمهم كاملين، يعني غنجمعهم مع بعضياتهم، يعني نفس الشيء. نخدم هنا كنرجع للخيط، كنشد في هذا الخيط هذا، نرجع صافي. دابا غادي نرجع غنخدم هاد البلاصة هادي اللي كيكون فيها. صافي دابا كنرجع بالنسبة لهاد البلاصة اللي كيكون فيها الخيط، كنخدم فيها جوج ديال الدقات، وهنا كنخدم دقه، يعني كنطلع. دابا ملي كنرجع نهبط، كنرجع نطلع ونعاود نهبط، ونعاود ثاني نعاود نرجع نعاود نهبط، يعني حتى كيوصلوا عندي هنايا 1 2 3. يعني دابا غادي نخدم في نفس الوقت ملي نرجع نحسب الدقات باش ما قديمة شاده الحساب، باش ما نطلع. غادي نرجع عاوتاني نهبط ونعاود تاني نطلع ونهبط، عاد نعاود تاني نبدا. بالنسبة انا دايرة 11 غرزه، تقدروا نتوما ديروا 14 غرزه، كيجيوكم في هاد الكروات يجيوكم جوج غرزات، يعني قد ما بغيتي تعرضيها كتعرضيها. صافي دابا غادي نخدم، غادي نطلع ونرجع كما قلت لكم. غادي تطلع الثانية، وما تنسوش عجبكم الفيديو دخلوا عند القناة واشتركوا عندي باش اي حاجة خدمتها ان شاء الله توصل عندكم. راه كتجي زوينة صراحة. انا دايرها في هاد الثوب مزوق، تقدروا في ال simple كتجي حسن. دابا غادي نبدا. دابا هنا خدمت بغرزه، هنا غنخدم يعني بحال كنقلبوا، يعني هنا بديت بغرزه وهنا حبست بجوج غرزات. دابا هنا العكس، غنخدم واحد ها جوج، دائما كنديروا العكس، مرة كنبداو بجوج، مرة كنبداو بوحده. صافي دابا كما قلت لكم الخيط ما يكونش مرخوف وفي نفس الوقت ما يكونش مزير بزاف. صافي غادي نعاود ملي كنخدم هذوك جوج غرزات المرة الاولى، صافي كنولي نخدم عادي. صافي كنفوت عاوتاني وحده، كنخدم ناخذ هادي هانتوما. يعني الواحد الا بغا يدير عريضة يخدم بالخيط يكون عليه جوج، ما يكونش عليه ثلاثة، ما تجيش عاوتاني عريضة بزاف. صافي بحال هكا هانتوما، واحد جوج ثلاثة، هنا بقاو ليا واحد جوج ثلاثة، يعني كنفوتو واحد الوحدة وغنهزو هادي بحال هكا، نعاودو نضربو هنا. صافي وكنشدو في الخيط، اللي ما بغاش يدير الخيط ما يديروش. انا كنت تزيد لي صراحة في جميع خدمة ديال الخيط هكا. صافي. كنرجعو هنا ما بين البلاصة اللي كيكون فيها الخيط كنديرو فيها جوج ديال غرزات، هنا كنخدم غرزه صافي، وكنرجع كما هنايا، يعني كنبقى غادا خدامه بنفس الطريقة. هنا كنخدم ناخدو جوج. ونتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه. هانتوما دابا غادي نرجع غنبدا نفس الخدمة، يعني هنا غادي نخدم، ملي غنخدم غنعاود بدقة، يعني كما قلت لكم مرة كنخدموا بجوج دقات، مرة كنخدموا بدقة واحدة. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.